تخيل معايا انت غادي دايز chantier، كيبان لك واحد البلاصة فيها الدق وسكات، فيها نايض، فيها شي فوق، شي لتحت، شي كيتهز بالكروه، شي خدام في العلو، شي خدام في حفره، كيبان لك الروينه نايضه، العجاج. هذيك هي ال co-activité، الانشطة المشتركة اللي الهدف ديالها هو اننا نطلعوا واحد المشروع، واحد ال projet، ولا واحد الدار، واحد. هذه هي ال co-activité. ملي كتكون العشوائية كيبان لك الروينه، يعني قضية كيبان لك صافي شي واحد غادي يطيح، تبقى شي accident catastrophique. هنا جاو الناس ديال l'HSE ولا مشري، يعني département HSE. هاد ال co-activité ولا الانشطة المشتركة خاصنا ننظموها، نديروا واحد التنظيم لا باش ن éviter و les accidents. Co-activité مثلا كيكون فيها ال contractant، كيكون فيها l'intervenant، كيكون فيها ال sous-traitant. يعني كما قلنا ال contractant هو المقاول الكبير. نحاول نقربوا الصوره. مثلا داك السيد مكلف يبني واحد تجزئه كبيرة مثلا، خاصو يدوز الماء والضوء. كيجيب واحد السيد اللي عنده واحد l'équipe باش يتكلفوا ليه بديك الخدمه. باش نقربوا الصوره، هذا كيتسمى sous-traitant، متفقين؟ وكيتكلف بواحد la tâche محدده، كيسالها كيمشي بحالو. يقدر يجي واحد اخر يدير la tâche اخرى لتقريب الصوره. و l'intervenant بحال les ingénieurs، بحال المشرفين ديال السلامه. يعني هاد الشيء كيتجمعوا في واحد البلاصه كيعطيونا co-activité، ممكن توقع لنا accident. Alors هنا خصنا الدور ديالنا اننا ننظموا ديك البلاصة ونقادوها باش ما تبقاش لنا l'accident. اول حاجة باش ننظموا هذه المسالة كنديروا plan de prévention، هي الاجراءات الوقائيه. كنحتاجوا réunion de coordination، يعني كنديروا واحد الاجتماع باش نتفقوا شكون اللي غادي يخدم هو الاول، شكون اللي غادي يسبق، شكون اللي عنده الاولويه. مثلا شركة جايبه البيطون بغات تخوي، شركة اخرى خدامه الفوق، فوق ديك البلاصة اللي تخوى فيها البيطون غتسودي واحد القادوس. وداك شكون اللي غنسبقوا؟ البيطون اللي غادي يكرم ولا هذيك غيطلع بدا يسودي؟ Réunion de coordination كتنسق شكون اللي غادي يخدم، شكون اللي فهم ولا لا. كتسبق هذاك السيد اللي غيخوي البيطون عاد تطلع انت تبدا تسودي ولا. هذه نقطه. ثاني حاجة signalisation de sécurité ولا ال balisage ولا les rubans ولا les garde-corps. شوف انت اش غادي دير، يعني تتحدد المنطقة ديال العمل كل واحد باش حتى واحد ما يفوت المنطقة العمل ديالو. وكان assurer خص يكون واحد surveillant. Surveillant ولا l'animateur HSE ولا l'animatrice HSE كتوقف كت suivre ديك الخدمة كل. لكن عندنا مثلا sous-traitant مع كاينه شركات، يعني contractant مع sous-traitant، جوج ديال les sous-traitants كذا، كل واحد خصو يكون عنده l'HSE ديالو، يعني l'animateur HSE ديالو. قلنا قبيلة خاص permis de travail، رخصه العمل، نسيتها في الاول. خاص l'autorisation de travail مهمه. كاين des شركات اللي كيكون عندهم واحد ال fiche سميتها co-activité، كيزيدوه، كيكون مكتوب فيه co-activité، كيعمروا كيشوفوا الشركات اللي خدامين ديك، يعني شركة X مع شركة Y، نوع الخدمه، شكون اللي.